الناس اللي كيعرفوني، حتى واحد ما يعيط عليا s'il vous plaît. ديك البنت اللي اتصلت بالصحافه وكتقول لهم انا كنتفاجئ براجلي عريس، اختي انا بنت بحالي بحالك، d'accord؟ انا ما نبغيكش تحطي في داك الموقف، وانا كنشكرك جزيل الشكر وكنقول لك merci beaucoup وتبارك الله عليك وبرافو عليك اللي بقيتي صامده وانك شفتي داك المنظر وشفتيه معايا. انا je sais que c'est très dur à vivre، والله يحفظ لك وليداتك، وكوني على يقين، كوني على يقين، والله كون عرفتو مزوج بك، لان حنا سولنا هنا في المغرب وكل شيء ما دايرش l'acte. donc حنا كون كنت انا عارفو مزوج بك ولا حتى ب 0.1% غادي نتجرأ حتى انني نقول ليه السلام. انا ماشي تربيه هذوك وما تربيناش هكا، فانا ما كنتش عارفاه مزوج نهائيا نهائيا، ما عرفتوش مزوج. وكنشكرك وكنحيي شجاعتك انك طلعتي هضرتي وحاولتي توصلي ليا le message وهو اعترف ليا. ان شاء الله غادي نبدا في المسطره القانونية ديال باش اننا نحبسوا هادشي هذا كامل.